صباح الخير وصباح ان شاء الله ندير لكم la recette هذه. صباح الخير وصباح الحب، j'espère que vous allez bien. ان شاء الله كاملين تكونوا غاية. Vlog جديد ونهار جديد ان شاء الله غادي نبارطاجيه معاكم. قلت pourquoi pas اليوم نصور لهم une vidéo comme d'habitude خفيفة ظريفه. C'était même pas prévu باش نصورها لكم، mais قلت اليوم شوية عندي الوقت نصور لهم un vlog. المهم راه الصباح بكري، les enfants مازال ما ناضو، donc انايا غادي نبدا نهاري معكم. درك نضت غير واحد نص ساعه، غسلت وجهي، درت les soins تاوعي، ودروك غادي نبدو النهار تاعنا ensemble. كما كنت تشوفوا راني نوجد في القهوة تاعي باش نشربها على خاطري. من اليوم الصباح جات بزاف في خاطري القهوة بالحليب. Pourtant حبست tout ce qui est café au lait، café noir ولا le thé، parce que هادو ثلاثة كي نشربهم نبغي ناكل معاهم حاجه، donc باش نقص الوزن، donc حبستهم. Donc راني الصباح نبغي ناكل شوية صوالح صحيين. من اليوم الصباح جات بزاف بزاف في خاطري هكذا café au lait. قلت c'est pas grave، je me fais plaisir de temps en temps، c'est rien. هنايا vers 11 les enfants déjà كانوا ناضو، تقهووا، خرجوا مع le papa. انايا بقيت وحدي، درت هاد le Roborock باش ينقي لي الدار كامل. كنت نقيت لهم déjà la chambre تاعهم، ça m'a pris واحد 30 minutes، parce que mercredi عندي la routine تاع la chambre تاعهم نقيها لهم. Donc درت les draps تاعهم ينغسلوا وينشفوا، وهنايا وجدت لهم un gratin. هاد le gratin c'est une recette de Thermomix بزاف بنينه وبالخف توجد. Donc درت لهم un gratin خفيف ظريف، ça m'a pris كاع 40 minutes en fait، ودرته يطيب لي. Donc درته يتحمر لي بالخف هكذا باش كي يدخلوا غير نفطروا. زدت معاه une salade و ça y est، parce que من بعد كان عندي مع 14 rendez-vous في le salon de beauté، parce que عندي chaque en fait une fois par mois ندير la pédicure تاع رجليا، هكا toujours يبقوا لي شابين ونقيين. Donc جيت ندير la pédicure تاعي et en même temps صورت لكم هاد. شوفوا ما شاء الله 70 عام، كان يهدر على l'âge تاعه، قال لهم عندي 70 ans، ça fait des années وهو يدير la pédicure تاعه ولا manucure تاعه. Donc c'est pas عيب واحد quand il prend soin de lui، le contraire، j'adore en fait الراجل اللي يهتم en fait ب la pédicure تاعه، ضفاره نقيين، رجليه نقيين. Donc ما شاء الله نقوله ضفاره، قالوا له la peau morte، ليماو له ضفاره تاني، يديروا له رجليه يحكوهم له، ça fait vraiment plaisir. Donc انايا درت le nécessaire تاني، درت la pédicure تاعي، درت la manucure. Ça fait longtemps ما درتش la manucure تاع يديا، donc j'avais envie باش ندير un vernis permanent. Voilà، هنايا دخلت للدار. Franchement la journée elle passe trop trop vite، mais franchement كي يكون موجده صوالحي ça fait plaisir. C'est bon البنات، راني دخلت للدار. Ça fait vraiment du bien كي نقضي كاع صوالحي كاع كواعطي، نحس روحي vraiment خفيفه، parce que انايا من النوع اللي ما نبغيش نخلي الكواعط والصوالح en attente هكا يستنوا، j'aime pas، نبغي نقضيهم باش هكذا نحس روحي vraiment خفيفه. المهم دروك راني دخلت للدار البنات، غادي دروك ندير juste une pause de café، parce que قبيلة قبل ما نخرج كنت درت gâteau aux pommes بزاف la recette شابه، mais ما صورتها لكمش. نوعدكم ان شاء الله نصورها لكم في une autre vidéo، parce que la recette vraiment سهلة وتوجد بالخف. دروك غادي juste نتقهوى ان شاء الله ونكمل معكم le vlog. Voilà، ها هو le gâteau تاعي، شوفوا شحال شباب، c'est très très bon، ريحته بزاف تشهي. نوعدكم ان شاء الله ندير لكم la recette هادي في une autre vidéo. C'est juste قبيلة بغيت نصورها لكم، الا غالب ما كاينش عندي le temps. انا mais كانوا عندي بزاف تاع les pommes ما كلاوهمش، donc قلت au lieu يخسروا ندير بيهم un gâteau. المهم دروك غادي نتقهوى وحقكم في الجنة البنات. شوفوا البنات شحال خرج شباب. دروك غادي نطيب la purée تاع Thermomix، بزاف تجي بنينه. Et قلت pourquoi pas نقول لكم la recette rapidement. هنايا درت 1 كيلو 300 تاع les pommes de terre des rondelles، زدت معاهم 450 غرام تاع الحليب، وزدت معاهم الملح درت حوالي مغرف صغيرة تاع القهوة تاع الملح، وزدت معاها ربع مغرف. Donc c'est 1 plus le quart تاع مغرف صغيرة تاع الملح. دروك غادي نغلق عليها ونطيبها 36 minutes. Une fois فاتت هذيك 36 minutes، donc فتحت عليها، زدت هنايا 50 غرام تاع دهان، وهنايا شوية تاع noix de muscade. Donc noix de muscade ما تكثروش، juste vraiment غير راس المغرف صغيرة، c'est tout. ودروك غادي نغلق عليها ونطحنها. دروك غادي ندير le fouet باش هكا ندربها quelques secondes، واحد environ 20 secondes. نتوما الا ما عندكمش le Thermomix، استعملوا le batteur، هذاك le batteur اللي فيه زوج تاع le fouet اللي نطلعوا به le blanc d'œuf et tout. هذاك en fait البطاطا كي تكون طايبت لكم غاية، استعملوا غير هذاك le batteur avec هاد اللي يكونوا فيهم زوج تاع le fouet. Donc خلطوا بها la purée تاعكم وشوفوا كي غادي تنطحن و même تجي mousseuse. شوفوا شحال تخرج خفيفة وشابه بزاف. انا تعجبني la purée اللي تكون هكا مخدومة fait maison، j'aime pas هذيك تاع la poudre بزاف. هذيك تاع la poudre نشريها vraiment كي نكون هكذا مقلقة ولا، mais je préfère ندير la purée اللي تكون vraiment هكذا fait maison، تجي بزاف بنينه. المهم هنايا les enfants déjà كانوا تعشوا ورقدوا. كيما تعرفوا نبغي دائما نعشيهم بكري وندخلهم يرقدوا. Donc غادي نوجد deux assiettes ناكلهم انا وراجلي، نتعشوا بيهم، ورافقت معاهم هاد les escalopes de poulet. Donc هنايا درت la purée، وهنايا c'est juste les escalopes de poulet، كنت قطعتهم des tranches يكونوا vraiment رقيق. قليتهم في شوية تاع دهان، ملح، فلفل الكحل، مع شوية تاع la moutarde، ومن بعد زدت عليهم le fond de veau. غادي نوريه لكم دروك. هذا هو le fond de veau اللي درته. En fait c'est حلال، bon مشيت عند اسلا فود، بزاف البنه تاعه شابه. Donc خلطت غير زوج مغارف كبار مع الماء اللي يكون دافي. من بعد une fois les escalopes طابوا لي مع la moutarde والدهان، ملح، فلفل الكحل، donc قست فوقه le fond de veau و la sauce تجي بنينه علامه. Donc voilà طبق خفيف ظريف وجدته بالخف. Et voilà، une fois تعشينا، j'ai tout rangé. كيما راكم عارفين انا ما نرقدش حتى la cuisine تكون تشعل، parce que ما نحملش نخلي la cuisine تاعي en désordre ونروح نرقد، تعطينا طاقة سلبيه. Même نكون مريضه خصني كلشي نقي قبل ما نرقد. هنايا فوت le kobold تاعي، راه بزاف بزاف نفعني. Même البنات اللي شراوه معايا كاع راهم فرحانين بيه. Ça fait vraiment plaisir كي يجوني des retours positifs. Donc voilà، المهم درت لكم un mini vlog هكا ما ياخذليش الوقت بزاف. Ce genre de vidéos ما ياخذوليش الوقت كي نصورهم هكا، ما نطولش عليكم. نقول لكم تهلاو في رواحكم ونتلاقاو dans une prochaine vidéo. سلامه.